استاذ، يعني اتمنى من المحكمة يتسع صدرها البعض بسيط من اسئلتي، يعني الرجاء يعني. نعم. يعني عدد بسيط من اسئلتي، اتمنى انه صدر المحكمة يتسع لها يعني وتمنحني هاي الفرصة للدفاع عن حقوق بدلها. نعم استاذ. الوقت بهذه. نعم استاذ، ورد في اقوال المتهم انه قام بمحاولة اغتيال للزعيم الخالد عبد الكريم قاسم، وهناك هاي ما لها علاقة من موضوع. لا، بس عملية ربط تاريخي، يعني عندنا زميل من مصر العروبة قادم، هم تم اغتيال السادات، بس اكمل سؤالي. دقيقة دقيقة أستاذ. ويدخل السادات. أنت قلنا لك أنت وكيل حق الشخصي، ايش جابك على ثورات؟ أنا أسأل أستاذ، نقول لك شو علاقة عبد الكريم قاسم بموضوع؟ أستاذ، هو ذكر، وأنا بدي أكمل سؤالي. هو المتهم جاب اسمه على سبيل التذكار. بس أكمل سؤالي أستاذنا الفاضل، يعني سرة العقوبة أو اتخاذ التعقيبات للعوائل، للنساء، للأطفال، للشيوخ، لو للفاعلين فقط؟ أي جريمة تحدث للفاعل تم متابعة الفاعل، لكن ما تسري للتجريف وللعوائل وللأطفال وللإبعاد، ما تجري. يعني أنا حبيت بس هذا عملية الربط التاريخي فقط. عندك جواب؟ عراقيين وبالعراق ما يعرف الآن انه تقتل الاطفال مع النساء داخل البيوت. هذا الموضوع هم خارج عن صدر الدعوة. ما هو اللي قال. جاوب السؤال. وهو ايضا بده يسال اسئلة من الطراز اللي سمعتها. بالضبط، دخلنا في الان انسان حتى لو عنده خصومه سياسية مع حزب ما ليكن، يقتلون اطفاله ونساءه في بيوتهم. ليش ما شعرته اهتزت بس للزعيم الخالد عبد الكريم قاسم اهتزت؟ اي هو هسه مو وكيل بهالدعوة، مع انه وكيل بهالدعوة. انا قلت لك عبد الكريم قاسم والله ما اكرهه، والله ما اكرهه، وانا اطلقت عليه الرصاص، لكن من هذه يتبين لك يا حضرة الاستاذ، يتبين لك نوع الحالات، نوع بعض الحالات، حتى ما أعمم لأن أنا أكره التعميم بالسلم، بعض الحالات اللي حولك وتحيط بيك حتى تكون أنت وإخوانك المنصفين حذرين. بعض الحالات إيش؟ اللي حولك واللي تحيط بيك. بي يعني شخص. إيه هي شنو تحيط بيك؟ مو بمعنى تطوقك، بمعنى قريبة منك. أي بالمحكمة. أي بمعنى قريب منك. أي بالمحكمة. أي. أنا اعتقلت بال64، واعتقلت وهربت، اعتقلت قبل ال64 بال59، كنت طالب بالسنة الأخيرة بالثانوية، واعتقل خالي وابن عمي وولد عمي وخوالي وعمامي بزمن الخالد عبد الكريم قاسم. ونيجي الخالد الآخر، اعتقلنا بال64. بال64 كنا حقيقة عادين خطة لقلب نظام الحكم، وأنا مسؤول الخط العسكري ذاك الوقت. فايش كثر عدد أعضاء القيادة اللي يعدون الخطة؟ احنا كنا عدد قليل. أنا بالتحقيق قلت لهم أنا المسؤول. أحمد حسن البكر قلت لهم لا، هذا صديق عبد السلام عارف، وهو كان مسؤول أعلى مني، بس أنا كنت مسؤول الخط العسكري ومتحمس للثورة، فلازم أتحمل بشرف دفاعا عن شخص الأمين العام للحزب اللي أكبر مني، فأخذت المسؤولية على عاتقي. اعتقلوا أقربائي، اعتقل 12,000 مواطن عراقي على محاولة لم تحصل، كبحت قبل 72 ساعة من تنفيذها. فبالعراق الآن أي شيء يحصل تسمعوه أنتم قضاة وقانونيين ومواطنين، بغض النظر عن الصفة، مواطنين. الآن القتل، الجثث تشمر بالشوارع مثل الكلاب، حيشاهم. خارج موضوع. حيشاهم منين ما يكونون، منين ما يكونون، من اي طرف سياسي حيشاهم، لأن العراقي مو كلب، حتى لو كان حيشاكم سيء، لكن العراقي كبير. أن يخطأ نعم ممكن، كل إنسان يخطأ، لكن يجوز مثل القطط ترمى الجثث بالشوارع؟ هاي موضوع خارج عن صدد هذه. ما تهتز. ليش ما تهتز شواربه على شعبه؟ على كل حال هاي موضوع خارج عن صدد الدعوة. عيسى العمارة. بالنسبة للاثنين أستاذ أنت.